اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم
أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا. اللهم أعط سيدنا محمدا الوسيلة واجعل في المصطفين محبة وفي الأعلين درجة وفي المقربين ذكرا.